أعزائي المشاهدين، بعدنا مستمرين وياكم حلقتنا من ولاياتهن وبعدنا موجودين بكربلاء، لكن استوقفنا حجي فليح اللي هو صاحب النكتة وصاحب الضحكة، ويعني شبه انه هو كبير العمر بهذه المنطقة. شلونك حجي فليح؟ اهلا ومرحبا. شلون؟ بالست، شلونك؟ زين. شلون كيفك؟ شلون امك؟ زين، الله شلون يرحمه. أبوك؟ زين الحمد امك لله. حلوة ولا لا؟ والله ما ادري شو اسوي بامي؟ شو اسوي فيها؟ زين. شلونك حجي؟ الله يخليك. اريد اعرف منك هاي السوالف الحلوة اللي انت مشهور بيها، الكل تقول حج فليح، يعني حج فليح. نعم. إيه. تساليني عن من؟ إيه، يعني عن قبل، عن هسه، شنو عن الفرق؟ قبل البرغوث والقمر ما كنا. ليش؟ ما كنا اكل، لا كدويات ولا ابد. إيه. يابا يروح مسخن للماء، يقول له اشرب ورق صفصاف. اي. جيب صفصافه، فورها، شربها، مر علقم هذا ورق الصفصاف. زين. صدق يطيب، سبحان الله. اي سبحان الله، ما هو بالشجر اكو دواء يعني. هاي اكو نوعية. عندي والدتي تمرضت. زين. اسمعي. قلت لها يما روحي للدكتور. قالت لي يما رايحة. اكو كانت عندنا بس مستشفى واحدة بكربلاء. بذاك الوقت. هاي راحت وين؟ قصوا لها باص. الباص لما قصوه، عود الباص من عندها تروح للطبيب. زين. هاي شدتها بشيلتها وجابتها علي. ايه. الباص جابته. قلت لها هاي يما شلونك؟ قالت يما هذا انطاني هاي الورقة. قلت يا ابويا مش شافيه، موصيها وشربوا ميها. زين. زين. هاي انفجرت، نقعتها قبل اجحال جره، ماكو اكو ثلاجه، اكو ضغط. اي. نقعتها بالماء وشربت الورقة. يعني صدق سوتها؟ صدق سوتها. زين. انا اضحك عليها. هي سوتها صدق طابت. طابت. وداتها. وهي على النيات، على النيات. على النيات. إيه. هسه يضربونه سرقه وابره ما يطيب. ما يطيب. زين. زين. ضربني واحد ذاك اليوم تمرضت ابره. إيه. شنق رجلي. زين. وذبحتني يا ظالم. هي عمتي تطيب. زين. مع العلم يعني العلم زاد عندنا على اساس، مو؟ صح. مو زاد هسه؟ زاد هواي، ايه. لكن زاد قسم وقسم، اكو صدق من عندها زاد العلم مالها، واكو لا. شهادة بطانيه. يعني شهادة يعني مزوره؟ مزورة، بطانيه. بطانيه مزوره. زين. على كل. ايه. ها عيني. زين. زين، بدي اعرف منك، قالوا لي انه الحرامي قبل شو تسوي له؟ الحرامي قبل لا كمشناه. اي. قبل. اي. الى انكمش، اول ما نبسطه. زين. دق بالعصي، دق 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 لمن كيف يورم. زين. ظل الصبح سوى له ريوق وتريق، خاف ما عنده خرجيه، هاك عمي. ها فوقها. هذا ربع دينار، اركب روح لهلك. زين، ليش هيك تسوون وياه؟ مو هاي بيها افتخار. إيه. يفتخر يسويها سوايا شنو؟ يعني حتى تكسرون عينه وما يرجع يبوكم. نكسر عينه وهم الولية مو زينة. ليش يقول الله ينتقم من الأولياء اللي يولون والباقين؟ الولية مو زينة، الإنسان يعف. إذا ما عف أن الله يرحمه، ولا ما عف ولا لا يصبح مسؤول أمام الله. هذا لما جوعان ما يبوك. صح. يعني هل معقولة هذول قاعد يطلعونهم بالتلفزيون؟ ذولا النقرية، ذولا نقرية، إيه. ذولا مو ما بيهم غيره. والله يا أبويا ما بيهم غيره. تشوفون العراق طب مازق، تشوفون طب بأراضي ومصرف، أنت تعقب على أخوك تبوقه. ليش؟ اشتغل 25,000 العامل، 5 ساعات يشتغل، أنت تريد تاكل نغناغيق بلاش؟ ليش تبوقه؟ مو جارك هذا، هذا مو أخوك، مو عراقي، هذا يطلعون بالتلفزيون أشوفهم، واحد يبكي، ليش تبكي؟ قص راسك وروح. قص ليش قص راسك؟ يبكي والله بالتلفزيون يبكي، ليش يبكي؟ ليش هو ولا ما عنده؟ هسه أنا من العالم أريد لي عامل يشتغل عندي ماكو. ما شنو عامل؟ ايش محتاج؟ مال رفاس، مال كراب، مال كريم، مال سدي، عامل فلاحة ماكو. الفلاحة يعني يحتاج لها قوة ويحتاج لها أحد. الفلاحة مرة. ليش؟ أنقص شغلة الفلاحة. ليش؟ وأفضل شغلة الفلاحة. ليش؟ نقاستها تعب زايد. وخسارة زايدة، لكن درهمها حلال. إيه طبعا. ما بيها حرام. هاي احلى شيء بيها انه هي حلال. ها؟ احلى شيء بيها انه حلال. احلى شيء الحلال. تعب يمينك، لا تاذي جارك، لا تاذي اخوك، لا تصير عداوه. هذا الموضوع. يا بنتي على كل حال هسه حاليا احنا بخير الله. من قبل يلزم المليون بيده بذاك الوقت. وين كان اكو؟ اكو مليون؟ لا ماكو، كان دنانير قبل. عنده دينارين هذا مخيط عليه 7 خيوط. ليش؟ لا يقعد. وين كان يضمهن؟ حيطهن بعبه منه سوي له جيب صفح. يزركهن وخيط عليهن. زين وكل ساعه يلزم مبطه. ها؟ خاف قاعد. ها؟ اللي عنده دينارين بذاك الوقت. عنده دينارين. وهسه؟ النعجه كانت بدينارين، بدينار ونص. بذاك الوقت. هسه النعجه صارت 500,000. زين واللي باقي لهاي شماتك؟ هذا حلب بالعباس وطيح حظ العباس دمره. عليه السلام. سولف لي هاي السالفه شلون كانت؟ هذه ذولا خدام مش مشكور ذاك. يروحون ياخذون الطرش يذبونه، هذا هور حضرنا. موجود الهور. هذول ايش عندهم؟ عندهم شص يذبونه بالبزق. فد مره جر بحركه جره هيك خش بذانه. زين. الشص كله بذانه مال سمك. راحوا على الجماعه، تعالوا طلعوا الشص من ذانا. شرقوا وذنه طلعوا الشص. زين. هاي واحده. اجى لقى العجل ما هو. ما موجود العجل. اجوني بويا بويا ها؟ قال هذا واحد عنده سكينه، واحد عنده طبر وراد يقطمنا وخذ العجل ومشى. وذبحه وذاك ريشته. احنا هم رحت اركض. شو لا لقيت دم ولا لقيت كرشه. كل شيء ماكو. وين؟ قال هو هناك كان. جاي عندنا نتيجه، شكيت بناس. كانوا بذاك الوقت زمان صدام فراريه والعالم كلها فاره. المهم ما هو انت اشتكى عليهم. خذيتهم لليمين، حلفوا بالعباس، عبالهم العباس ترى عبالهم ويش يعني. اسم العباس وقبل مو؟ والقرآن يذبح ذبح ويمكننا عدل. طبعا. كلش شديت ويا المصور، شنو فيلمك؟ شو شديت وياه؟ فيلمي أنطي مرة. ترى تعطي مرة يجوز متزوج. ها؟ يجوز متزوج. فوق شو يصير؟ لا ما ببغداد ما يتزوجون اثنين وثلاثة، قليل كلش قليل. والله اللي يتزوج اثنين هذا ملك. ليش عود؟ مدلل خواله. مدلل خواله؟ ايه. زين انت كم واحدة متزوج؟ انا بدل، كم واحدة متزوج؟ وحيدة وما تتخطي. لا شكو تريد تتزوج اثنين وثلاثة؟ مو هذا وقت شباب، هسه انا شيبيت بعد ما انقبل. بوقتها ليش ما سويتها؟ فقر ما عندي فلوس. فقر. زعل شلون المصيبة هاي؟ هي أول مصيبة، أني لو من المصيبة. المصيبة أنت ليش أنت الدرة؟ ما خليك ترحين يوم أوديك القاضي أنت مالك وتبكي. هذا هم حظي، هذا هم حظي. زين ما الموقف. شبيك؟ يعني من فرحة قلبك. ايش حتخليني اكمل الحلقه لو اروح لاهلي؟ والله كيفك، هذا رايك، هذا رايك. كملي الحلقه. ايه. تروحين لاهلك، تظلون هنا، اهلا وسهلا. شكو مالتها؟ بدوي علي. زين هاي سالفه اللي البدوي اللي طلع لكم. قتلنا وشردنا. اي سولف لي هالسالفه، خلي العالم تسمعها. هذا هنا سارح بالبستان وصاير له ارنب وذابحه. السيدة بيمن عنده سلوقي مو شلب. اي. السلوقي يعني لا شلب ولا لوقي. لا شلب، لا شلب ولا لوقي. زين. هذا سلوقي. السلوقي ما عنده بطن ابد. زين. سمعانين بيه شايفينه؟ زين. بما ان انتم وايد قاعدين مثل المدرسه، شو يسالكم ردوا، ردوا ستروا علينا. ذاك من مثل الهواء لا ركب. ارنب واوي شنو بس يفحط وراه الزمه. زين. جابه. هذا السلوقي صار له ارنب، جابه لهذا البدوي. اي. ايه صلوات على محمد، صلوات كان يذبحه. اي. ما اصلخه. شعل نار وشوى شوه بجلده. يا وين تجبي؟ والله لامي وابوي. احنا نريد ناخذ السلوق نذبه، هذا الارنب نريد نذبه للكلب. تحرشنا به، احنا مثل هذا، مثل هذا الطفل اصغر. هو والله ها ناتي منها عليها، فواحد من عندنا قال له جيبه، نريد تلش الارنب اضربه. انا الخريز آو آو آو، وهو شيلها ركضه ورانا، واحنا مثل البحدية شردنا. 15 واحد. زين. 15 واحد هو قتلكم. قتلنا وشردنا. زين. لا بالله، بعدين لما قعدوا شيابنا، يابا هذا بدو بعثوا طفل قتل له 15 واحد وشردوا بالصياح، خذانا صاحب بالصياح. عند النتيجة ابوي ما قاعد، قام عمي والله لو فليح وياكم، قال اول واحد هو شرد. زين. هو انت طفرت اول الناس. صدق شردت. زين حجي، فد هيك فد شعر قوله حلوة تتذكرها دائما؟ والله حتى اذا اتذكر ما ضل ببالي. يعني حتى اذا اتذكر. زين، اغنية حلوة خاطري. ها؟ خاطري. والله ما اعرف. خاطري انا. قبل شوي سويت. يبا هسه قبل شوي. تلقاني دلع وزرار مامش، وحق العباس احبك بقلبي يا مدلل وفلوس مامش. يبو. زين. احبك بقلبي وفلوس مامش، حمل الديك حق شعير، حفنة دخن بالبيت مامش. ماكو يعني. ماكو، إيه. انا حاير وسط بدي. الله يساعدك حجي. بعد تمرين. اي الهوسات، شنو ايش تتذكر من الهوسات؟ سوي هوسه بما انه كلها قاعدة هم يردون ما وراك. أعرف اهوس عمي. هسه مو قبل شوي سويت لي وحده. هاي راحت هم تيهتها. استاذ ما يريدون المايك بالعراقيه مو؟ السالفة.